لو كان نقول لك باللي أسوأ قرار في حياتي كان نهار لبست روبة العرس، ماشي كيما راك تخمم. البياض اللي كنت لابسته ما كانش رمز فرح، كان ستار. في أول ليلة فهمت باللي ثم حاجة مشي عادية. هو ما كانش يهدر بزاف، كان يشوف فيا كيما واحد يقيس ردة فعل، مش كيما راجل يشوف مرته. قلت عادي، توتر، ضغط، بصح الظل تاعو في الحيط كان كبر منه، وانا بديت نحس باللي الدار فيها حاجة تتحرك كيما لو كانها تتنفس. نهار فتحت البلاكار ما لقيتش سر، لقيت دليل، فلوس مخبيه بطريقة ما يديرهاش انسان مرتاح. وكي سقسيتو ما جاوبنيش، غير تبدلت عينيه. من ذاك اليوم ما بقاش ليل ليل ولا وقت تحقيق. ظرف قدام الباب، بقعة صغيرة بصح تكفي باش تبدل حياتك. كي حليتو تمنيت ما نكونش عروسه، تمنيت نكون غريبة ونخرج نجري، بصح كنت محبوسة، محبوسة في دار ومحبوسه مع انسان ما عرفتش شكون هو بالصح. الخطوات اللي سمعتها ذاك الليل ما كانتش في راسي، وكي تخبيت ورا الباب وفمي مسدود بيدي فهمت باللي بعض الأعراس ما يربطوش بين زوج ناس، يربطوك بكابوس. واللي اكتشفته بعدها ما يقدرش عقل طبيعي يستوعبه. إذا راك تحسب باللي هذه قصة خيانة، لا. إذا راك تحسب باللي مجرد سر بسيط، أبعد. القصة الكاملة راهي أخطر مما تتخيل، وراح تخليك ترجع كل لقطة شفتها هنا وتفهمها بطريقة أخرى. الفيديو الطويل راهو في القناة، وصدقني ما راكش واجد للي فيه.